السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد من قناتكم قناة أخبار الرياضة. قبل ما نبدأ يا ريت تدعمونا بلايك وشير وكومنت وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد إن شاء الله. وأول خبر معانا النهاردة غيابات الأهلي والزمالك في القمة. يعاني النادي الأهلي من عدد من الغيابات أبرزها محمد الشناوي وياسر إبراهيم وأليو ديانج ومحمود متولي وأحمد عبد القادر وكريستو، واحتمالية مشاركة وسام أبو علي اللي لسه بيشتكي من آلام في العضلة الخلفية، وبيحاول الأهلي تجهيزه حتى اللحظة الأخيرة ولكن الأقرب غيابه. أما عن تجهيز كولر المدير الفني للنادي الأهلي لإمام عاشور نفسيا قبل المباراة، كولر في المؤتمر الصحفي قال بإن إمام عاشور يعرف حجم الضغوطات اللي بتواجهه في المباراة وإنه اتكلم معاه لتحضيره للقاء القمة. وطلب المدير الفني من عاشور بألا يلتفت إلى الاستفزازات وأن يركز على كرة القدم فقط خلال المباراة. أما غيابات نادي الزمالك ففي مفاجأة غريبة من المدير الفني للزمالك، استبعد كل من ياسر حمد ومتيابة. طيب متيابة ولسه لعيب صغير في السن وما ينفعش تلعبه في ماتش قوي وكبير وفيه حساسية وضغط جماهيري زي ده، لكن ياسر حمد ازاي تستبعده وانت عندك 3 مدافعين بس، هما محمود علاء وحسام عبد المجيد والمسلوسي؟ مش عارف، عموما وجهة نظر تحترم. وعن استعدادات جوميز المدير الفني لنادي الزمالك قبل لقاء القمة، بيستعد الزمالك لمواجهة النادي الأهلي يوم الجمعة المقبل على ملعب الأول بارك في نهائي كأس مصر بالمملكة العربية السعودية. أكد جوزيه جوميز في تصريحاته في المؤتمر الصحفي اللي عقد اليوم الأربعاء استعدادات فريقه لمواجهة الأهلي وثقته في تنفيذ اللاعبين لتعليماته. وعن سؤاله من أحد الصحفيين عن التشكيل وطريقة لعبه قال: أنا أعرف جيدا وفي عقل اللاعبين الذين سيلعبون المباراة منذ البداية أمام الأهلي، وهم أيضا لديهم علم بالطريقة التي ألعب بها. قال كمان: وصلت إلى الزمالك مؤخرا وأشرفت على تدريب اللاعبين خلال 24 تدريب، وكان النادي قد تعاقد مع صفقات جديدة، فمن المهم منح الفرصة لكل اللاعبين. لو عجبك الفيديو متنساش تدوس لايك وشير وكومنت وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.